صعيب شويه يعني فراق صعيب والموت يعني حق، لكن الانسان انا ما فقدتش غير الفنان، انا فقدت اب، وكفيني ان العزاء كناخذه من الناس يعني هذا هو اهم حاجه عندي، انني كنت عندي مكانه خاصه فتح الله، تيقول لي ربي ما عطانيش ولاد ولكن عندي لطيفه والحمد لله. مشاهدينا الكرام سلام الله عليكم. إثر وفاة فتح الله المغاري لطيفة رأفت تنهار بالبكاء لأنها دائما كانت تعتبره كالأب الثاني لها، وتصرح تصريح جد مؤثر، سأترككم مع تتمة هذا التصريح. إنا لله وإنا إليه راجعون. طبعا اليوم فقد الأب الثاني ديالي بعد الوالد، لأنه كان بالنسبة لي با حضر لي في درب صداقي، هو اللي جابني الرباط، هو اللي كان نغضب مع راجلي نمشي عندو، نتقلق نجي عندو، ماشي خسارة في سيدي ربي. وطبعا فقدت حتى الشعوب العربية، لأن حضر معايا في عدة دول عربية، العراق، الجزائر، طبعا أنا عاد ودعتو دابا صعيب عليا نتكلم عليه. إنا لله وإنا إليه راجعون. فعلا كان له الفضل الكبير في شهرة لطيفة رأفت لأنه صاحب أغنية مغيارة والعديد من الأغاني الشهيرة المغربية. اللهم ارحمه واغفر له وجه المأواه الجنة، وارحم جميع موتى المسلمين يا رب.